السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم جورنال فير بخبر عنوانه الترا الرجاء تعقد اجتماعا خاصا مع المكتب المسير. وفي تفاصيل الخبر عقدوا ممثلين الترا الرجاء الرياضي اجتماع مع بعض اعضاء المكتب المسير الفريق الاخضر عشيه امس السبت لتدارس وضعيه الفريق. ووضحت مصادر خاصه ان اعضاء الترا جرين بويز والترا ايجلز عبروا على اسفهم لاقصاء الفريق الاخضر من دوري ابطال افريقيا، وتساءلوا حول اسباب لعب الرجاء الرياضي للمباراه في ذيك الظروف. وقدموا اعضاء المكتب المسير توضيحات بخصوص التفاصيل المجرى مع حكم المباراه الجزائري بالاضافه لمندوب المقابله، كما قدموا توضيحات بخصوص الوضعيه الحاليه للفريق الاخضر. وكيشرف سعيد شرامي عضو المكتب المسير لفريق الرجاء على لجنه التواصل مع جمعيه الترا الفريق الاخضر اذ كيجي هذا اللقاء في اطار التواصل بين المكتب ومحبي النادي، خاصه انه كيعول عليهم بزاف في تشجيع اللاعبين وتقديم الدعم المادي اللازم للفريق. هشام ابو شروان يقود الرجاء ضد الاسماعيلي المصري. وغيتولى هشام ابو شروان المدرب المساعد الثاني جمال السلامي قياده الفريق الاخضر ضد الاسماعيلي المصري الاثنين المقبل ضمن اياب نصف نهائي كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله. وغيقود ابو شروان فريق الرجاء في المباراه المرتقبه غدا نظرا لغياب جمال السلامي ومساعده الاول محمد البكاري. وغيغيب جمال السلامي مدرب فريق الرجاء على الندوه الصحفيه اللي كتسبق مباراه فريقه ضد الاسماعيلي المصري، ومنتظر باش يحضر هشام ابو شروان في الندوه الصحفيه اللي غتعقد اليوم الاحد وغيعوض فيها جمال السلامي ومساعده محمد البكاري. مسحه ايجابيه للاعب الرجاء بين مالونغو ونقيطه. وتبت التحاليل المخبريه اللي خضع عليها المهاجم الكونغولي بين مالونغو ونقيطه امس السبت انه مازال كيعاني من الاصابه بفيروس كورونا. وحسب مصدر مطلع فنتيجه المسحه الطبيه اللي خضع عليها مالونغو بمدينه الدار البيضاء جات ايجابيه. وضاف ذات المصدر ان اللاعب غيجري اليوم الاحد فحص جديد للكشف على المرض، واللي غتحدد نتائجه امكانيه لحاق مالونغو بمباراه الاسماعيلي المصري من عدمها، بحيث كتعمل مكونات بطل المغرب باش تجي نتيجه سلبيه باش يتمكن اللاعب الكونغولي من المشاركه في اللقاء غدا الاثنين. وتخلف بين مالونغو على المعسكر اللي دخلته العناصر الرجويه الخميس الماضي بمدينه مراكش بحكم اصابته بالمرض، يعني انه غاب على المباراه السابقه ضد طونغيت السنغالي ضمن منافسات عصبه الابطال الافريقيه. الرجاء الرياضي يتدرب بملعب مراكش قبل الاسماعيلي المصري. وحدد الاتحاد العربي لكره القدم الخامسة والنصف من اليوم الاحد كموعد لفريق الرجاء الرياضي من اجل اجراء حصته الرسميه في ملعب مراكش الكبير استعدادا للمواجهه القويه اللي غتجمعوا فريق الاسماعيلي المصري غدا الاثنين. وغيتدرب الفريق الاخضر بملعب مراكش قبل تدريب منافسه المصري اللي غيجري تدريبه في الساعه 7 مساء، وهو التوقيت نفسه اللي غتجرى فيه المباراه غدا الاثنين. وكيسبق وشرنا غيعقدوا مدربي الفريقين ندوتين صحفيتين قبل موعد الحصتين الرسميتين للحديث عن المباراه والاجواء داخل كل مجموعه وكذلك الغيابات اللي كيعاني منها كل فريق. الاسماعيلي يشكر الرجاء ويغير فندق الاقامه. وقرروا مسؤولي بعثه الاسماعيلي المصري تغيير فندق الاقامه بالمغرب بسبب التحفظ على جوده الفندق اللي حددوا الاتحاد العربي للفريق في مدينه مراكش. وقال طارق ابو الليل المدير الاداري للاسماعيلي عبر موقع ناديه انه كيشكر مسؤولي فريق الرجاء الرياضي على حفاوه الاستقبال والتعاون مع بعثه النادي لتذليل اي عقبات منذ الوصول للمغرب. واكد المستشار محمد الكليه رئيس البعثه ان فريقه رفض فندق الاقامه المتواضع، ووجه الشكر لمسؤولي الرجاء للتعاون معهم بشان تغيير الفندق في اسرع وقت ممكن. يشار ان افراد بعثه الاسماعيلي المصري جراوا مسحه طبيه قبل اللقاء ب 48 ساعه. كما حرص معيد الشهري مراقب اللقاء على زياره بعثه الفريق المصري ومتابعه كافه الاجراءات والاطمئنان على اقامتهم. منحة خاصة من الرجاء للورفلي قبل مواجهة الإسماعيلي. واضطر فريق الرجاء الرياضي لصرف جزء من مستحقات لاعبو سند ورفلي قبل مواجهة الإسماعيلي المصري غدا الاثنين لتشجيعه المشاركة في المباراة وخوض التدريب بشكل جدي. وقرروا مسيري الرجاء صرف جزء من منحة توقيع اللاعب الليبي بحكم شكوك حول رفضه للمشاركة في مباراة طونغيت السنغالي لعدم توصله بمستحقاته المالية. وصرف المكتب مسير منحة الورفلي كتقدر بازيد من 30 مليون سنتيم رغم الازمه اللي كيعاني منها الفريق الاخضر لتشجيعه على المشاركه في المباراه المهمه امام الاسماعيلي المصري واللي كيعول فيها فريق الرجاء الرياضي على التاهل النهائي وضمان منحه مهمه تساعده على توفير سيوله ماليه لحل جزء من الازمه ديالو. وكان الورفلي غاب على مباراه طونغيت السنغالي وادعى احساسه ببعض الالام في اخر حصه تدريبيه، غير ان الفحوصات الطبيه اللي تجرات ليه اكدت انه ما كيعاني من حتى اصابه مرجح الشكوك حول رفض اللاعب قبل الحصول على جزء من مستحقاته الماليه. بوشعيب مباركي يوجه رساله خاصه للاعبي الرجاء الرياضي قبل مباراه الاسماعيلي. وجه بوشعيب مباركي مدرب فئه امل نادي الرجاء الرياضي امس السبت رساله خاصه للاعبي الفريق الاول وذلك قبل مباراه الاسماعيلي غدا الاثنين. وقال بوشعيب مباركي في فيديو تم نشره عبر مختلف مواقع التواصل الاجتماعي كنتمنى من اللاعبين انهم يداركوا الاقصاء المفاجئ من عصبه الابطال الافريقيه ويركزوا على حصد نتيجه ايجابيه يوم الاثنين المقبل في منافسه كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله.
وكيتعتبر المباركي من ابرز المهاجمين اللي حملوا قميص الرجاء، بحيث انتقل ليه في الميركاتو الصيفي لسنه 1997 قادما من رشاد البرنوسي، وفاز معه بعده القاب ابرز البطوله الوطنيه 4 مرات سنوات 1998 99 2000 و2001، ثم الكاس الافرو اسيويه ودوري ابطال افريقيا والسوبر سنتي 1999 و2000. علي لوزيتش يطلب تقارير عن 5 لاعبين بينهم نجمي الرجاء، وطلب الناخب الوطني فايدا لوزيتش من مساعده مصطفى حجي مراقبه 5 لاعبين من المنتخب المحلي خلال مشاركته في البطوله الافريقيه للاعبين المحليين اللي غتنطلق في 17 يناير الحالي. وكشف مصدر جامعي مسؤول ان علي لوزيتش ركز على سفيان رحيمي اللي شارك في التجمع الاعدادي الاخير للاسود تحضيرا لمواجهه افريقيا الوسطى، بالاضافه لعبد الاله الحفيظي علما ان هذا الاخير مصاب وما غيكونش بمقدور المشاركه في الشان. ووضح المصدر نفسه ان الناخب الوطني فايد طلب كذلك متابعه اداء الحارس هشام بن حارس اتحاد طنجه وعبد الكريم بعدي الضهير الايسر نهضه بركان، وذلك في ظل المشاكل اللي كتعرفها الجهه اليسرى للمنتخب الوطني. كما طلب تقييم مستوى يحيى جبران خلال مشاركته في الشان، وكيسعى الناخب الوطني التوصل بتقارير على اللاعبين المذكورين تمهيدا لضمهم المنتخب الوطني الاول في حال ما تبين لي ان هناك خصاص في مركز من المراكز. بسبب كثرة الإصابات الحفيظي لم يأخذ سوى 16 دقيقة رفقة الرجاء في البطولة العربية، ومن المنتظر باش يغيب عبد الاله الحفيظي على المباراة ديال فريق الرجاء الرياضي ضد الإسماعيلي المصري غدا الاثنين بداية الإصابة، وما خدش الحفيظي سوى 16 دقيقة فقط في هذه المسابقة العربية، وذلك لكثرة تعرضه للإصابة بحيث غاب على معظم المباريات باستثناء مواجهة الذهاب أمام مولودية الجزائر برسم الربع النهائي واللي شارك فيها كاحتياطي ودخل في الدقيقة 73 من عمر الشوط الثاني. بالمقابل غاب اللاعب الحفيظي على مواجهة هلال القدس الفلسطيني ذهابا وإيابا، وكذلك مواجهة الديربي ذهابا وإيابا، ومباراة الإياب أمام مولودية الجزائر، ثم مقابلة الذهاب ضد الإسماعيلي المصري. كان هذا آخر خبر رجوي في هذا اليوم من جورنال فار. في أمان الله، ونتلاقاو في أخبار رجوي جديدة إن شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه آرائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.